عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير. في كومنت بيقول لي بقى ايه، صدقيني هيتجوز امريكيه ودي بلده وطنه، عكس المسافر ومتغرب ده مش متغرب. الله يسامح ابوكي وامي. ربنا يسامحنا كلنا يا حبيبه قلبي. وفكره ان هو متغرب او لا، او يتجوز او لا، اول حاجه ما يقدرش يتجوز حد لان ما عندهمش تعداد، ده اول حاجه. تاني حاجة، هيتجوز وابنه حضرتك. هو جوزي ما عندهوش فكرة ان هو بيرمي ابنه او لحمه ده، او ما يفرقش معاه لحمه او ابنه ده، فكرة اول حاجة. ده لو هنتكلم ان هو مثلا كابن. انما الزوجة ليه يا حبيبتي؟ ليه؟ هو مش مجبر يا حبيبتي على الجواز، عادي ممكن يقول ان هو ممكن عايز ينفصل. بصوا، اول حاجة انا حطيت السيرم ده تاني واحد، خلصته، ده تاني واحد منه. لو عايز ينفصل يا حبيبة قلبي فهو عادي ينفصل، انا مش مكلبشاه او جبراه آه على الجوازة. كل واحد حر. بصي بقى، فكرة الله يسامح ابوكي او مامتك او باباكي او مش عارفة ايه، هو انت المفروض انت الله يسامح اهلك انت ان هم ربوكي على العقد النفسية دي، تطلعي ترمي غيرك بيها، او آم، مش عارفة تحقدي على غيرك او تغلي على غيرك. الله يسامح باباكي ومامتك انتي ان هم طلعوكي عندك الامراض النفسية دي. بتخشي الراجل ومراته وعندهم ابن، تبوظي حياتهم وتقولي لها كلمة. لو واحدة غيري بقى عندها ما عندهاش ثبات انفعالي، او بتشك في نفسها، او ما عندهاش ثقة في نفسها، انت يا حبيبتي انت كده تدمري حياة ناس. انت كده تخشي، انت شيطان. انت الشيطان اللي يخش يبوظ حياة الناس. ليه يا ماما كده؟ ليه؟ الحياة مش مستاهلة كل ده. بدل ما تشوفي ناس تقولي ربنا يبارك لهم في حياتهم، ربنا يصلح لهم ربنا يهدي سرهم، ربنا يبارك لهم في ابنهم ويكبر سوي نفسيا كده معاهم. ها؟ ليه يا حبيبة قلبي كل ده؟ ليه تعملي كل ده؟ كومنتك اصلا انا مش مستنيه، انا ما اعرفكيش اصلا يعني. كومنتك ده انا ما استنهوش منك، ده لو حد عارفني شخصيا يروح قلبي مش هيتجرأ يقول لي اللي انت بتقوليه ده. فاهمه حاجه؟ فانا كومنتاتكم يا حبايب قلبي بضحك عليها، بطلعها ليه؟ عشان بوري للناس ان احنا اللي مننا فينا بنفكر وبنعمل ايه في بعض. ده يفرق معايا قوي ان انا اوري الناس اللي احنا مننا فينا بنعمل ايه في بعض. فاهمين حاجه؟ الكونسيلر ده حلو، بيشيل سواد القلوب وسواد السنين. حلوة قوي، تحفة.